مرحبا اصدقائي الاعزاء واهلا وسهلا بكم من جديد معاكم اخوكم اسا الدرس الرابع والخمسون من الدورة الشاملة للغة التركية من اعداد اسا، طبعا اليوم درسنا حيكون شوية مختلف يخص القراءة باللغة التركية، لانه احنا اخذنا هواية قواعد، خلي ناخذ هاي القواعد ونطبقها كقراءة، نشوف شلون تصير، وطبعا حيكون درسنا حضرت لك نص راح نقراه سوية بدون ترجمة وعليه اسئلة، انت الاسئلة هاي راح تجاوبها. بعدها راح ارجع على النص اترجمه واجاوب الاسئله وانت راح تقارن جوابك مع الاجوبه اللي انا راح اجاوب على هاي الاسئله وبهذا انت راح تعرف نفسك اذا انت مجاوب زين فعفي عليك واذا مجاوب زين فكمل نقوصاتك وارجع اقراها من جديد وجاوب جميع الاسئله بشكل جيد تمام وقبل ما نبدا بدرسنا احب اعطيكم أن خبر انه احنا استحدثنا فقره جديده فقره جديده اسمها اسئلتكم هاي الفقره شنو؟ أي سؤال عندك حول اللغة التركية جملة كلمة أو مو شرط يخص اللغة التركية حتى لو سؤال كان خارج اللغة التركية مثلا سؤال يخص مثلا تركية سؤال يخص فلان محافظة في تركيا أو سؤال يخص بشكل عام في تركيا تقدر خلينا بالتعليقات وإن شاء الله راح نسوي فيديو خاص كل أسبوع ننزل بأسئلتكم، وأي سؤال يجي في بالك مو شرط إنه يخص تركيا أو اللغة التركية أي سؤال يجي في بالك إن شاء الله راح نحاول نساعدكم بهذا الموضوع تمام؟ منتظر أسئلتكم إن شاء الله، خنبلش بدرسنا راح أبدي هسه أقرأ بدون أي ترجمة فقط قراءة، سارة ديت yaptı ve 7 kilo verdi. Ama daha güzel görünmek için bir kaç kilo daha vermek istedi. Çünkü o önümüzdeki ay çocukluk arkadaşları ile buluşacak. Sara daha kilo vermek için evden işine kadar yürüyor işinden dönerken de yine yürüyerek dönüyor ama biraz daha hızlı yürüyor. Öle yemeğinde küçük bir tavuk durum yiyor. خليك وياي القطة ما خلصت اليوم جايب لكم جريدة يعني إحنا وصلنا وصلنا هنا قلنا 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 Öle yemeğinde küçük bir tavuk durum yiyor tamam ve yine akşam saatlerinde parkta koşarak spor yapıyor. Eve gelirken marketten süt alıyor ve içiyor. Birkaç gün sonra Sara arkadaşları ile buluştu. Arkadaşları çok شاشر دولار سارة اش كيلو دها فردي يعني طو 10 اون كيلو فردي افرن سارة لهنانا طبعا خلصت القطعة طبعا لا تريد تقراها بنفسك ارجع بالفيديو شوف هذه القطعة الاولى هذه بداية القطعة بدايتها والقطعة الثانية اللي هي التكملة يعني تكملة مع هاي القطعة اللي هي هذه تمام تقدر تقراها بنفسك هسه راح نجي للاسئله اذا انت يعني فهمت القطعه طبعا اكو قواعد احنا ما ماخذيها اللي هي كوشارك اراك وكذلك هنا عندك يورييريك هاي الاضافه الإراك والاراك هذه تسوي لنا الفعل بيصير بواسطه شيء يعني الفعل ده ينفعل بواسطه شيء مثلا هنا يورييريك تعني مشيا كوشارك هنا سبوريا بيور يعني تسوي سبور هي كوشاراك ركضا تمام هنا مثلا مشيا ترجع او تعود الى البيت هنا كوشاراك سبوريا بيور تلعب الرياضه او خلينا نقول تمارس الرياضه يعني راكضا طبعا هذا الأراك والارك ما لك علاقه بس مجرد وضحت لك معناها بالدوره الشامله راح اشرح لك بشكل مفصل هاي الارك والاراك هاي اللي هي الاضافه قصدي تمام طيب مثل ما قلت لك تقدر ترجع بالفيديو وتقرا القطعه من جدة وجديد وتجي ويانا هسه للاسئله اذا تحضرت وصرت اوكي تعالوا يانا للاسئله اول سؤال حضر ورقه وقلم اكتب رقم واحد سارة اكشام ساعات ليرنده اكتب الجواب طبعا الجواب موجود بالقطعه اللي قريناها السؤال الثاني: سارة اولا يميندة نيور؟ اكتب الجواب. السؤال الثالث: سارة الك اونج كاتش كيلو فيردي طبعا القطعه هسه بعد ما نخلص الاسئله هم سبع اسئله بعد ما نخلص الاسئله هذه راح ارجع اترجم القطعه اقراها من جديد وترجمها من جديد ونجاوب على الاسئله سويه في حال اذا ما عرفت جواب السؤال راح تعرف ان شاء الله بعد شويه ساره نيابت أه طبعا السؤال الرابع السؤال الخامس سارة كيم ليرلي بولوش السؤال السادس سارة إيش نصل السؤال السابع: "سارة نن ندن شاشردلار طيب خلصت الأسئلة هسه، نرجع على القطعة نقراها من جديد ونترجمها سوية. سارة ديت يَأْبْتُ ديت اللي هو الرجيم الحمية الغذائية. ف سارة ديت يَأْبْتُ يعني سارة عملت رِجْيِمٌ أو عملت حمية غذائية. يدي كيلو فيردي هنا كيلو فيرمك ينزل من وزنك نستعمل المصدر الفعل كيلو فيرمك يعني انت ما تقول يدي كيلو فيردم الشخص المقابلك راح يعرف انه انت ضعفت 7 كيلوات تمام او خلينا نقول بن 3 كيلو فيردن الشخص المقابلك راح يعرف انه انت 3 كيلوات ضعفت يعني نزل من وزنك تمام فهنا من نقول في يدي كيلو فيردي معناته سارة نزلت نزل من وزنها سبع كيلووات ضعفت أما يعني لكن دها ده جزيل جرنمك ده يشين دها دها جزيل يعني أجمل هاي الدها ها يعني هو جزيل فقط يعني جميلة دها ده جزيل صارت هنا أجمل هاي الكلمة تخلي الصفة أكثر تصير تمام görünmek görünmek مصدر فعل الاظهار يعني حتى تظهر اجمل يعني تمام اتشن اتشن طبعا من اجل يعني من اجل الاظهار يعني اجمل بير كيلو دها فيرمك ستدي بير كيلو يعني بعد كم كيلو دها فيرمك يعني تنزل اكثر ليش؟ لانه الفيرمك جاي ويا الكيلو تمام معناته تريد تنزل تضعف اكثر هنا يعني تريد يعني كم كيلو تريد تنزل اكثر استدي ليش حتى شنو تبين بهيئه جميله تشينكو <applause> لان او انومز دكي اي لان هي انومز دكي يعني هنا انومز دكي نستعملها مثلا انومز دكي هافتا مثلا الاسبوع الذي امامنا هيش قصد قصدنا هنا فالمزدكي اي يعني الشهر القادم تمام هنا اي شهر تشوجوك لوك تشوجوك هنا يعني طفل تشوجوك لوك طفوله اركاداش لاري اركاداش صديق اركاداش لاري اصدقاء اركاداش لاري هذه صارت إضافة هاي شنو هاي؟ إضافة الأونون يعني كأنما هنا أنا اكو أونون بس أني مازحة لأنه هذا اللاحقه مالته موجوده مال الضمير الملكي اونون اونون تمام طبعا تشوجوكلوك هاي اضافه هاي اللوك دا اشوفها ان شاء الله بالدوره الشامله راح اشرحها اقول لك شنو معناها بس اذاك تعرف لوك تعني طفوله طيب اركداشلارى إلى مع اصدقائها او صديقاتها بولوشاك بولوشماك مصدر فعل ال اللقاء او مصدر فعل الالتقاء بالاشخاص بولوشاجاك ستلتقي سارة ده كيلو فيرمك افدن اشينا كدار يريور يعني هنا سارة ده كيلو حتى يعني تنطي او خلينا نقول تضعف او تنزل اكثر كيلو افدن من البيت اشينا ايش عمل ايشي هاي الاي هذه كذلك اضافة الانون يعني انون ايشي تمام بس انا ما سحها الانون لانه عندي اللحقة مالته هذه هنا موجودة تحل محلة طبعا هذا الموضوع اللي دارس الدورة الشاملة يعرف لهذا الموضوع كل زين وجيد وممتاز به ان شاء الله ايشي ن هذا الن ن الحماية حتى يمنع حرفين صوتيين لانه عندي هنا ا حرف جر الى ايشي ن الى عمله إلى عملها عفواً كادر يعني إلى كادر أنا جت بمعنى حتى يعني حتى إلى عملها يريور تمشي دان يعني من عملها هسة دونار كان أثناء عودتها د أيضاً ينا ينا نا تعني مرة أخرى يريرك دونير يريرك أنا قبل شوية قلت لك تعني مشي دونيور، تعود يعني تعود مشيا. أما براز دها هزل يوريور، أما لكن براز دها أكثر قليلا، هزل يوريور، يعني تمشي تمشي أسرع، تمشي أسرع قليلا. أولا يمايندا، أولا يمايل نانه يعني شنو؟ الغداء. أولا يمايندا هاي من الحماية. ليش؟ لانه هو اصلا انا عندي كلمه شنو؟ يمك، تمام؟ بس هذه الكلمه يمك من نسويها تابعه لهذه الكلمه، طبعا درس المضاف المضاف اليه، اللي دارسه زين يعرف عن أقصد هنا انا ايش دارسه هنا، اذا ما دارسه ارجع بالدوره الشامله ادرس درس المضاف المضاف اليه. فحتى نسوي هاي الكلمه تابعه لهاي الاولى خلينا حرف المضاف هنا أنا. اللي هو اي. والك هذا هنا اكو كي كان لانه يمك حولناه الى يو لانه اجى حرف صوتي يعني لاحقه بها حرف صوتي. والنا هذا شنو قلنا اي لاحقه تجي للمضاف يعني بعد لاحقه المضاف اذا اي لاحقه تجي حتى لو كان حرف ساكن شفنا هنا حرف ساكن نخلي حرفنا حمايه. تمام؟ فاولي يما في الغداء كتشك بير طاوق درم يور كوتشوك شي صغير بير طاوق دروم طاوق دروم هنا اه اللي هي خلينا نقول اللفه اللي يصير شاورما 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 دجاج باللغه العربيه اعتقد شاورما ما اعرف <applause> على العموم اه طاوق دروم اللي تصير اللفه ملفوفه تمام وهي بها شاورما يور تاكل يعني تاكل لفه شاورما دجاج صغيره طيب نكمل في yine أكشام ساعات لرند بارك تا كشراك سبور يابيور يعني و yine يعني أخرى أكشام ساعات لرند أكشام مساء ساعات ساعة ساعات لر يعني ساعات ساعات لر أكشام ساعات قلنا يعني هاي ساعات لر تابع لي فخلينا لاحقة المضاف فأكشام ساعات ساعات المساء ن حرف حماية قلنا يفصل بين لاحقة المضاف وأي لاحقة تجي بعده فهنا لاحقة د في يعني أكشم ساعات لرندة في ساعات المساء بارك تا بارك اللي هو المتنزه بارك تا في المتنزه كوشاراك سبور يا بيور يعني تمارس الرياضة سبور يا بمك وظرف ممارسه الرياضة تمارس الرياضة كوشاراك ركضا طيب اذا جلير كان ماركت سوت اليور في اتشيور اذا كان طبعا الكن احنا اخذناها ودرس السابق فصلنا بيها تعني ان هنا اثناء اذا جلير كان يعني اثناء مجيئها الى البيت ماركت من الماركت يعني من الاسواق سوت حليب اليور تاخذ سوت و تشرب يعني تأخذ حليب وتشربه تشربه طيب بيركاش جن سونرا يعني بعد كم يوم يعني أو خلينا نقول بعد عدة أيام سارة أركادشلاري إلي بلشتو أعتقد هذه سهلة عليكم أركادشلاري شوك دولار أصدقاؤها هاي الأهنانة لاحقة الضمير الملكية اونون هنا موجود بس أنا ما أسهل أن هاي لاحقته موجود يعني هنا أنا كانما اونون اركاداشلر تمام؟ شوك يعني كثير شاشر دلار شاشر مك مصدر فعل مصدر, مصدر فعل مصدر فعل الاندهاش شاشرماك مصدر فعل الاندهاش شاشر دولار صار فعل ماضي يعني اندهشوا يعني تعجبوا شنكيو لأن سارة 3 كيلو دها فيردي يعني سارة نزلت 3 كيلو بعد طبعا على اله, على هالرياضه وعلى الغداء مالتها تنزل 3 كيلو وات. يعني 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 نفسها باللغه العربيه توبلام توبلام المجموع 10 كيلو فيرد 10 كيلو وات ضعفت او نزلت يعني نزل من وزنها. افرن ساره احسن سارة تمام اتمنى القطعه حاليا هاي الترجمه مالت القطعه هسه نجي للاسئله مالتنا اول سؤال جيب الورقه مالتك وتعال وياي ايش قلنا قلنا ساره اكشام ساعات لرنده ني اتذكر بالقطعه ايش قلنا نرجع القطعه اكشام ساعات لرنده باركتا كوشاراك سبور يابيور هذا اللي كانت تسوي سارة صح؟ بارك تكو شارك سبور يا بيور طيب السؤال الثاني كان سارة أوليا نيور يعني سارة في الغداء ماذا كانت تأكل؟ نرجع القطعة مالتنا اولي ميند كتشك بير طاوك دروم يور شوف الجواب هنا مالتنا حيكون طاوك دروم يور أو اولي درون يور. طيب السؤال الثالث كان ساره إلك اونجي كاش كيلو فيردي ها شوف ساره إلك اونجي إلك تعني هنا اول شيء يعني بالبدايه اول شيء اونجي يعني قبل يعني قبل كل شيء يعني قبل البدايه اول شيء كاش كيلو فيردي يعني كم كيلو نزلت كم كيلو ضعفت تذكر شوف القطعة مالتنا بالبداية سارة ديت يابت يد كيلو فردي هاي أول شيء هاي إلك أنجة سوت ديت هي يعني سوت الرجيم مالتها أو خلينا نقول الحمية الغذائية مالتها ونزلت سبع كيلوات فإذا الجواب راح يكون على السؤال سارة إلك أنجة يد كيلو فردي طيب السؤال الرابع سارة نيابت سارة نيابت لا تتذكر لا تقال قطعة زين بشكل جيد أول شيء كذلك هم بالبداية سارة ديت يابته آه أنا ليش دا أسألك هيك أسئلة مخربطة منا ومنا ومنا بس مجرد أريد حتى أنت تعرف أنه أنت دا تقرأ صحيح أو لا يعني أنت تقرأ بتفهم هذا الشيء لو لا تمام فسارة نيابت سارة ديت يابته فوق لا هي ديت يا اصلا الموضوع كله عن الرجيم يعني طيب سارة كيم لير لا بولوشاك هي اصلا سارة تسوي رجيم على مود شنو سارة كيم لير لا نرجع القطعة مالتنا تشوجوكلوك اركاداشلاري الى بولوشاك هذا الجواب مال هذا السؤال اللي هو سؤال رقم خمسة طيب سارة إشينه نصل جديور يعني سارة إلى عملها شلون تروح أو خلينا نقول كيف تذهب يريرك جديور صح كذلك هم القطعات تقاريها زين شوف سارة ده كيلو فيرم كيتشن إفدن إشينه كدار يريور يعني شنو يريرك جديور يعني تذهب مشيا آه طبعا الجواب سؤال اخير سارة نون أصدقائها لماذا شاشر شوف هنا أنا عندي حاليا مضاف ومضاف اليه لاحظ لا سارة ن هاي الن فصلت المضاف اليه لان هاي لاحقة المضاف اليه اللي هي حرف رباعي ون فبما عنده فبما عنده فما عن... انه عندو... انا عندي حرف رباعي هنا أنا صوتي وآ فلازم أخلينا حرف الحماية طبعا هذا الموضوع فصلناه بالمضاف إليه هترجعك إذا ما تعرفه ارجع أقرأ أفضل يعني أفضل إلك على العموم الدروس موجودة بالدورة الشاملة كلها موجودة سارانن أركضاش لاري وهذا طبعا الـ هذا شنو؟ إضافة لاحقة المضاف حتى إنه قلنا كلمة أركضاش تابعة لسارة أصدقاء سارة يعني فيصير عندنا أصدقاء سارة ندن ندن لماذا؟ شاشردلار ليش اندهشو على شنو اندهشوا اصدقاء ساره نشوف الجواب من القطعة مالتنا شوف اركاداشلاري تشوك شاشردلار يعني كلش اندهشو تشينكو لان السبب هسه راح يبين لنا ساره 3 كيلو دها فيردي يعني توبلام 10 كيلو فيردي بو يوزدن شاشردلار ولهذا هم يعني اندهشو تمام هذا الجواب مالك چونكو ساره 3 كيلو دهاه وردي يعني toplam 10 كيلو وردي تمام وطبعا لهنا انتهى درسنا لهذا اليوم ولا تنسى اسال اي شي تريده تمام يعني مثلا جمله ما تعرفها كلمه ما تعرفها ايه اسال وراح قلت لك كل اسبوع راح يصير فيديو خاص نجاوب على اسئلتكم تمام طبعا ه هذا اليوم آه صراحه بعدنا ما محدد شو وقت راح يكون هذا اليوم اللي حننشر به الفيديو هذا الخاص بس يعني هو كل اسبوع راح يكون الاسبوع القادم ان شاء الله راح نحدده بعد ما ترسلونا اسئلتكم راح نحدد كل اسبوع في يوم محدد ننزل به فيديو فقره اسئلتكم تمام ونشوفكم خير ان شاء الله ونقول لكم مع السلامه